عندك شقة إيجار قديم وخايف تطرد، عقدك مكتوب فيه مشاهرة ومتلخبط ومش عارف ده معناه إيه. أولاً كلمة مشاهرة تعني إن العقد شهر بشهره. طب ده معناه إن المؤجر ممكن يطردك؟ لأ. العقود اللي قبل 1996 دي تمتد بقوة القانون وتتبع قانون الإيجار القديم. أما العقود اللي بعد 96 تتبع القانون المدني رقم 4، ده اللي صدر 31/1 سنة 96. كلمة مشاهرة بقى اللي بتعني إن العقد يمتد شهر بشهر مش معناه إن المؤجر يطردك. لا، هنا المحكمة بتبحث نية التعاقد. نية التعاقد بتقول إن أنا دفعت خلو كبير مستحيل أدفعه على شهر، وإن أنا بقالي سنة واثنين وثلاثة وعشرة قاعد ومفيش منازعة. يبقى هنا مستحيل تكون نية التعاقد إن العقد ده كان شهر واحد، فمحدش هيطردك من مكانك، ما تقلقش ومفيش دعوة إيه أنت هتطرد بيها. أما كون بقى الزيادات اللي حاصلة أو مش حاصلة في قانون الإيجار الجديد، فهنا الرئيس صدق على القانون ولكن لم ينشر القانون لسه في جريدة رسمية ويطبق ويعمل به عشان ما نحيرش نفسنا. فهمتوا أبطال؟ السلام عليكم.